السلام عليكم يا أهل القادر. السلام عليكم يا أهل القادر، وأنتم على خير وأعلى منازلي، وأنتم على خير وأعلى منازلي. عليكم بشكر الله يا أهل القادر، عليكم بشكر الله يا أهل القادر، وأنتم على خير وأعلى منازلي، وأنتم على خير وأعلى منازلي. زيارتكم فرض علينا وواجب، زيارتكم فرض علينا وواجب. عليكم سلام الله يا أولياء الله، عليكم سلام يا أولياء الله. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.